السلام عليكم متتبعين ديالي الغزالين، سوا رجال سوا نساء، كيف دايرين؟ صحتكم بخير، اموركم هانيه، نتوما بخير وعلى خير. كنتمنىكم الله من قلبي خالص، كنتمنىكم تكونوا بخير وتكونوا في صحة جيدة وتكونوا سعداء في حياتكم يا ربي. المهم البنات، اولا وقبل كل شيء اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين، باش يبارك لي الله في النهار وفي الفيديو، اي خطوة يبارك لي الله فيها ان شاء الله لنا ولا نتوما اجمعين. المهم البنات، واحد الفيديو غنديروا لكم يعني فيديو خاص بواحد المتتبعه طلباتو مني وما خسرش ليها، راه حيت عزيزه وراه بحالكم البنات وكاع المتتبعين اللي عزاز عليا قلبي، ما تنخسرش ليهم اي حاجة طلبوها مني، ما تنخسرهاش ليهم وقلال لي فوجاهم. المهم هذا الفيديو تحت طلب واحد المتتبعه الغزالة على قلبي وعزيزه، كيف هي كتبغيني حتى انا كنبغيها، انا اللي كيبغيني كنبغيه. المهم طلبتني على واحد الوصفة، عرسها قرب البنات، ما بقى ليه عده ايام قليله، يعني بضع ايام قليله عندها عرسها، وطلباتو مني، قلت لها علاش لا، وبغيت نشاركو معاكم. المهم نعطيه ليها حيت هي ضروري غتفرج في هذا الفيديو. انا قلت ليها ما نعطيش لك تتفرجي في هذا الفيديو، انا غنلوح في فيديو خاص لك، وتاي باش المتتبعين ديالي حتى هما يستافدوا من هذه الوصفة، اللي عندها شي فرح ولا عندها شي حاجة المهم تقدر ديرو، اللي باغي ينفحوا. بالنسبة هذه الوصفة ديال نفخ الخدود، نفخ الخدود، وبالنسبة وجوج حالات فيها ديال نفخ الخدود، وبالنسبة للتبييض راه تبيض كتبيض الوجه، وبالنسبة لنفخ الخدود هي خاصة بنفخ الخدود وكتبيض نفس الوقت. المهم البنات ما خسرش ليها وقلت لها واخا غنعطي لك هاد الايامات، هاد الاسبوع كامل اللي بقى لك ديريه وتفكريني. والله البنات الى طريقه نتيجة واعرة من اول استعمال انا كنديرها، ومده البنات راه يعني عندي هاد الوصفة ديال هاد الوصفة اللي غندير معاكم يعني عديدة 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 باش كنديرها، يعني ما نكذبش عليكم فايت ليا يعني عمري ما سبقت شاركتها معاكم، وقلت علاش لا ما نشاركها مع المتبعين باش يستافدوا منها. كان عندي وجهي رقيق البنات وضعيف، يعني من درتها تبارك الله عن غليظة، وجا الوجه ديالي بعض المرات واش ما عرفتش مناش كيتنقص ليا، يعني الوجه ديالي كيضعف ليا بعض المرات. وانا نديرها قلت من لما نبقى ندير لها، حيت كاينين البنات اللي كيديروا وصفات ديال داكشي ديال الفارماسيانات باش يتنفخوا باش يغلاضوا، انا كندير لكم شي حاجة طبيعية و100% وكتنفخوا عليها. ولا بغيتو حتى ديال زيادة الوزن راه كتبوا لي في التعاليق ونديرها معاكم ان شاء الله. المهم هاد الوصفة راه واعرة البنات، كتجبد لكم الوجه وكتعطيكم واحد النتيجة اللي مرضية، وكتنفخ لكم حتى الحنيكات ديالكم وتتوجي الوجيه ديالكم تبقى مزينك. المهم البنات على بركة الله بلا ما نطول عليكم الفيديو، كاين اللي ما تيبغيش كثرة الكلام، المهم غير سمحوا لي غير نوضح لكم وكان هذا ما كان الحباب ديالي. المهم عندنا في هاد المقادير انا غنبدا نخدم وغنقول لكم فمي. عندنا هنا البنات الخميره المعجونه، ما تقولوش لي غنديروا خميره الفورية، لا انا قلت لكم خميره المعجونه هي ديال الماسكات وديال التبييض. اما الخميره الفورية يعني الا كان ديال الفورية غنقول لكم فورية، هذه ديال المعجونه. عندكم البنات ديروا الفورية، انا كنقول لكم وكنعاود نقول لكم غنديروا ملعقة منها ديال الخميره، شفتوا البنات، ونديروها كاملة حيت هي قليله. هذه راه بدرهم البنات، انا هذه كنديرهم في الثلاجة وكنخليهم خاصين الماسكات ياك البنات. ها هي درنا خميره معجونه. شنو غنديروا البنات ثاني؟ غنديروا بيضة بلديه البنات، الا ما عندكمش بيضة بلديه كتافيو غير بيض عادي. انا عندي خديتها انا على حسب هاد الماسك نيت، انا بغيت ندير بيضة بلديه وخديتها على قبل الماسك صراحة، خديت الصفر ديالها. البنات هاد البيض ديال البلدية ما غاداش نفرطوا فيه، غنحتفظوا به وغنديروا ملعقة ديال السكر glacé، ملعقة ديال السكر glacé ونطربوه مزيان ونديروا تا هو ماسك الوجه، هذا ما يضيعش. تا هو غندير فيه السكر glacé وغنطربو مزيان، نخلطو مزيان ونديرو الوجه. المهم غنحطو جانبا. درنا هنا الصفر بيضة ودرنا الخميره معجونه. ونديرو هنايا ملعقة ياغورت طبيعي، يعني الزبادي. هانتوما باش تعرفوني شارياه، يلاه شريته، يلاه تقاد ليا واحد وشريته على قبل المتتبعين ديالي باش نشارك معاهم هاد الوصفة. المهم غنخلطو، غندمجو هادشي مع بعضياتهم مزيان. المهم ندمجو هادشي مزيان حتى تمعك لينا هذاك الخميره. والبنات ما تنسونيش من كنقول لكم اي فيديو اي ماسك نلوحو لكم حتى يكون الوجه يكون نقي ونظيف. انا كندير les gommages هو الاول، كنقي وجهي، حيت اي ماسك الا ما كان الوجه ديالكم نقي راه ما كتبانش لكم النتيجة. ضروري كيكون الوجه نقي عاد تطبقوا اي ماسك، حيت كان مسخ البنات ما بالمصطلح العربي العكر على الخنونه، لا خاصو تيكون الوجه نقي مزيان. ولا كاع لو بغيتوش حتى ديروا حتى شي gommage، ما بغيتوش ديروا حتى شي gommage، ما راش قال لكم على حتى شي gommage، يعني تشدوا قطينه البنات، قطن عندكم ديال الوجه كتمسحوا بالوجه ديالكم ومسحوا بالماء الورد. هذه كفكرة. الا ما بغيتوش تقومي وجهكم، بغيتوش تقوميه، انا كندير اما السنيده وقهوة سريعة الذوبان، راه فايته شاركت معكم في الفيديوهات السابقين، قهوة والسنيده ولا la vanille ودانون مسوس. ولا ما بغيتوش ديروه ديروا هاد ال gommage. الا ما بغيتوش ديروا هاد ال gommage، انا كنعطيكم جميع الفكرات. ديروا قطينه اللي كتاخذوا كتمسحوا بها الوجه ديالكم وترشوها بالماء الورد ومسحوا بها الوجه ديالكم كامل حتى تمسح لكم ويتنقى وتحسوا بالوجه ديالكم نقي، عاد يمكن لكم تطبقوا هاد الوصفة. سمعتوني؟ كنتمنى هاد الملاحظة تكون وصلاتكم، ما تبانش لكم الوصفة جارية تقولوا راه جارية، حتى ما جارية راه ماشي مشكل، بالعكس وصفه هي هذه. وكديروا الطبقة الاولى حتى تكرم لكم في الوجه ديالكم، وعاد ديروا الطبقة الثانية. والله البنات الا هاد الوصفة عندي قديمة وكنت كنديرها بزاف بزاف بزاف، غير هاد الايامات ما بقيتش درتها، فهمتوني؟ الوجه ديالي هو هذاك بارك عليه، ما بقيتش درتها. ومن طلبتها ليا واحد المتتبعه وانا نقول علاش ما نديرهاش ونشاركها مع المشاهدين ديالي، ماشي مشكل حتى هما يستافدوا. المهم البنات من بعد ما خلطت هذا الماسك ديالي كيفاش حصلنا عليه هكا، ما يكونش جاري وما يكونش عاقد بزاف، المهم يكون على هذا القوام. ناخذ فرشات، انا بالنسبة للماسكات البنات ما كندير لا فرشات لا والو، كندير غير اليديه، غير بغيت ندير هادي نديرها معاكم وصافي. المهم غنديروه هذا هو الوجه ديالنا، غنديرو بحال هكا البنات على الوجه ديالنا كامل وعلى المنطقة اللي بغيتو تنفخوا منها، الخدود الخدود الخدود، اكثر يقووا في الخدود. نديرو طبقه نديرو رقيقه بحال هكا البنات، من يتكرم ليكم نعاودو نديرو الطبقة الثانية. سمعتوني البنات؟ سمعوا مزيان. نديرو الطبقة الاولى نخليوها حتى تكرم ليكم، تتحسوا بها نشفت ليكم، وما تدويو وما تكلموا، عطيو راسكم الراحة باش يقضي معكم هاد الوصفة. واي وصفه البنات ديال الوجه ما كتبغيش التكلم وما كتبغيش الهضرة، خاصكم ترتاحوا قد ما ارتاحيتو مزيان، ترتاحوا تحسوا بالوجه ديالكم كرم عاد غسلوه. ايوا هذا ما كان الحبيبات ديالي. المهم هاد الوصفة راه غتعجبكم وغتنال الاعجاب ديالكم، وانا متاكدة واقسم بالله الا كنعطيكم وصفات من القلب الخالص، وكنعطي لكم مجربين، وكنعطيهم لكم اللي كيليق لكم واللي كيقضي اللي كتقضي. اما اللي غتسمعيها وغتقوليها لي انت ما عارفاش حتى كي دايرة وغتطبقيها غتعطيها للمتتبعين، راه غير رحمه الوالدين راه كفاية. انا باغا حتى شي حاجة، انا باغا غير رحمه الوالدين. نقول يا سيدي اختي الله يرحم لك الوالدين، عطيتيني هذيك الوصفة وراه قدات معايا، انا داكشي اللي كافيني بركة. الا رحمتوا لي غا والديا بارك عليا وشوية الدعم وكنموت عليكم. المهم البنات غديروا طبقه هكا رقيقه كنعاود نزيد ناكد عليكم، من يتكرم ليكم تحسوا بها كرمت، شدت هكا كرمت، تعاودوا الطبقة الثانيه. صافي هذا ما كاين. وغسلوا الوجه ديالكم ورشوه بالماء الورد. انا البنات انا جابوا لي من الدار، جابوا لي من الصحراء، من قلعه مكونه، مهم من الصحراء، من بلاصتو هذه البنات. واعر هاد الماء ورد والله الا كاين الماء ورد البنات اللي كيتباعوا هنايا، كيتباعوا يعني في سميتو ماشي في بلايصو، كيكون ما فيش كاع الريحه. هذا البنات ديال الصحراء، هزي لي يدك شوية باش يشوفوا المتابعين. هذا البنات ديال الصحراء والله البنات اللي ريحته واعرة واعرة واعره، ما نعاوش لكم. وكيبيعوا الماسكات، كيبيعوا الماسكات زوينين ديال الصحراء، هما معروفين بال gommage ات ومعروفين بهذا الوجه، وما معروفين بالنيله وبالعكر الفاسي، ومعروفين ب داك المهم اي حاجة اللي خطر في بالكم معروفين. هاك الصحراء راه معروفين على هادشي. المهم جابوا ليا وزوين البنات ورد ليا وراه باقي منه. ايوا هذا ما كاين حبيبات ديالي. هاد الماسك راه غيعجبكم وانا متاكدة غيعجبكم البنات. ديروا طبقه سميكة ومن تعاودوا ديروا الطبقة الثانية وغسلوه بالصابون، اي صابون اي غسول كتغسلوا به، ورشوه بالماء الورد وتفكروني البنات. كنتمنى هاد الوصفة تنال الاعجاب ديالكم، ولا عجبتكم ما تنسونيش من like البنات، شي commentaire يكون زوين. كنقرا كاع ال commentaire ات، كيفرحوني البنات اللي تيكتب لي commentaire زوين، كنفرح في الخاطر ديالي والله. كنصيب امتى نشارك معكم شي فيديو، والله البنات الا كنفرح من القلب الخالص. وكنشكركم كاع اللي كيتبعوني داخل الوطن وخارج الوطن، كنشكركم وكنموت عليكم وكنتسطى عليكم. وحنا المغاربة احنا معروف علينا بالصبر، وانا صابره حتى تنجح ليا القناة ديالي يا ربي بالدعم ديالكم. والله البنات يا فخورة بكم وفخوره حيت هاد اليوتيوب عرفني بناس، يعني ناس الله يعمرها دار وصراحه، وقال لك الله يلاقينا مع ما احسن منه. هذا ما كاين. المهم من شي like لا like لا like لا like، كثروا ليا les like ات وكثروا ليا ت partage ليا القناة ديالي فضلا وليس امرا. وبسلام عليكم البنات، ما سخيتش بكم حتى نتلاقى معكم مع وصفه اخرى مع فيديو اخر ان شاء الله.